كل سنة وانت طيبة يا خالتي. وانت طيب يا حسن. ليه بس التعب ده؟ ولا تعب ولا حاجة يا خالة، عقبال ما اجيب لك كده هدية وانت جاي من الحجاز ان شاء الله. ربنا يخليك يا حبيبي. اتفضل على ما اعمل لك الشاي. الله يخليك يا خالة. اتفضل يا حبيبي. الله يخليك. يا ساتر يا رب، يا ساتر يا رب. يا جماعة الف سلامة ليكم. الله يسلمك. لا يسلمك. القمالك يا اخويا بس ركبي قفشه معايا شويه. لا الف سلامه ليك، وانا جبت لك جاتوه هو بتاع الركب كلها. كل سنه وانت طيبه يا لولو. ان شاء الله يخليك يا حسن. ما جبتليش حاجه انا كمان يا حبيبي عشان الظهر. يا حبيبتي هجيب لك. بسم الله عليك. بسم الله عليك. زق يا بنت. بسم الله بسم الله بسم الله. يا اختي ايه ده ايه ده ايه اللي جرالي؟ انا كنت زي الفرح والهنا. بسم الله خليكوا. طب انا داخله جوه استهوى في اوضتي حكم الجو هنا خانقه شويه. ربنا يقومك بالسلامه ويشفيك من اللي انت فيه يا ضلايا. الله يخليك. هما ما جوش معاك؟ هما مين يا اختي اللي ما جوش معاك؟ بطه وعلي. علي نايم وبطه بتتفرج على توم وجيري في البيت. طب تشرب حاجه؟ لا خلاص، امك بتعمل لي شاي بس انا كان نفسي يعني اشرب شربات. لا يا خفيف، اهو ده بقى اللي ما عندناش منه. ليه؟ ده سهل قوي. بص يا لبنى، هتروح جايبه كوبايه ميه ماشي، وتروحي ايه حط فيها المايه وتلففي صوابعك من حواليها كده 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 كده، هتلاقيها بقت شربات. اتلم يالا، انا ما بحبش المعاصه في الكلام. خلاص يا ستي، لو كده بقى اعملي لي قهوه ساده. يا بت يا بت، هو اللي بيتشحت في ورق حبيبه يبقى مايس. وبتشحت في بقى على ايه يا خفه؟ مش عارفه بتشحت في على ايه يا تقله. يا بت يا بت، ده انا حطك في دماغي من زمان قوي، من ساعه ما كنت عيله صغيره كده في الحته وشعرك منكوش وتجري وتلعبي. ابوك يقولك خد يا بنت يا مقصوفه النقبه. الهي تتقصف رقبتك قادر يا كريم. جرالكم ايه يا ولاد؟ هو انتوا هتفضلوا طول عمركم كده ناقر ورقير؟ لا ابدا يا خاله، احنا كنا بنهزر مع بعض شويه. بنهزر مع بعض؟ ماشي، طالما الهزار ده بقى على هواك خد من ده للصبح يا ابو علي. الله، طالع من بقك زي العسل يا بنت، وعشان كده بقى انا هحللك بقك. دي بقى حته جاتوه. لا لا لا، مش عايزه مش عايزه. ليه يا بت؟ ده جاتوه، ده انت نسيتي شكله. بصي هنقسمها سوا، انت النص وانا النص، ونخلي العزول يبص. طب بص بص بص، انت هلا بتبيع مشات وفلقات في العتبه يا مصبر الوحش على الجحش. انا الوحش بس في ايديكي زي القطه المغمضه. وبعدين بقى بص يا حسن، انا مش عايزه اتعبك معايا. انت جدع وشهم وابن حتتي ومتربي معايا، بس سكتك غير سكتي، واللي في دماغك غير اللي في دماغي خالص. وانا احساسي بيقول لي ان سكتي هي سكتك يا لبنى، واللي في دماغي هيقرب من اللي في دماغك، بس الحكايه يعني مساله وقت. طب انا هفهمك ازاي يعني؟ ما هو انت لازم تفهم، افهم لوحدك يا بنت. انا لما بشوفك بحس ان انا مبسوط كده وسعيد، ولما بقرب منك شويه يا لبنى مش عارف، اكن معمول لي عمل جوه قلبي، بفرح وزقطت وهيص كده، واحس ان الدنيا حواليا جميله. ولما احس ان انت هتبقي جنبي يا احس ان انا هطير فوق في السماء وافضل طاير، وكل السماء دي بتفرح حواليا. يعني لما اقرب منك هتطير فوق في السماء؟ طب ده انا على كده بقى هلزق فيك عشان تطير فوق في السماء، وبعدين اطلع اجري تقوم انت دج واقع متكسر 600 حته. ساعتها بقى اقوم هروح مدور على طوبه واروح جايبك فيها. خد يا بنت يا بنت. لا يا بنت. تصدق ان انت مجانين وفله صحيح؟ بس بحب